عليكم الاخوان ديالي العزاز، تبارك الله عليكم. اليوم غادي نهضر على الطبيب العسكري، الطبيب العسكري الاخ العزيز مراد الصغير، لان وصل السيل الزبا. هادو ولاد الحرام، هاد الناس ديال ال buzz، ديال شنقول لكم، اللي كيركبوا على الحدث دائما، راه ولاد الحرام. يعني يا ريت يا ريت، انا كنقول لكم هذه حمله مني، اللي شاف شي قناة كتبغي تركب على الموجه بلوكيو يماها. باغي نقول لكم بلوكيو يماها. انا نهضر لكم اليوم من بعد ما خرج التقرير ديال الطبيب الشرعي. انا دابا ملي خرجت التشريح غادي نهضر لكم على مراد الصغير. مراد الصغير صديق ديالي، مراد الصغير كنعرفو من زمان من زمان، وهادشي على مسؤوليتي. وتوطدت به العلاقة ملي رجع المغرب قبل، في البداية ديال كوفيد، ديال كورونا. فتح ال cabinet ديالو في عين عسل في كزنايه. كنت كنديرو الوالده، خير عمري ما ننساه، الوالدة ديالي كانت كدوز عنده، من اطيب من اطيب من اطيب خلق الله هذا المراد هذا. توطدت العلاقة وخدمنا حتى مع بعضنا، فهمتي؟ هو كان كيدوز الى شي ناس كيحتاج شي واحد خصو الترويض كيعيط لي. هذا الانسان من اطيب خلق الله، كيتعامل مع الدراوش وكان جد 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 طيب. مراد تبدلت الاحوال ديالو بالضبط في 2021، بدل التليفونات، بدل كل شيء. كنعيط له التليفون والو، ما بقى كيجاوب حتى شي واحد. شد العيادة ديالو في عين عسل 2021، صافي، ما بقى يعمر ال cabinet، ما بقى التليفون، التليفونات تبدلوا، مشى ياكم. واخا مؤخرا هادي شهر دابا، شهر، انا في la ferraille، عرفتو الطريق ديال تشطر اللي ما بين TGV والطريق ديال تطوان، كنجبر واحد الطوموبيل، باش نقول لك طوموبيل BM. شي د الناس جبروا شي واحد طايح في الطريق وكيطلبوا منه المساعده، كيقولوا له واش نحتاجوك، تحتاجنا في شي حاجه. كنشوفهم واقفين عليه والسيد كيمشي ويجي بحال اللي سكران، بحال اللي كيطيح. كنشوفو مراد وضعاف. هادي شهر دابا، كنقول لك le premier ديال نوفمبر، ربما واش 1 2 ولا، المهم ديك الايام هذه. دخلت قلت له مراد، قالوا لي كتعرفوا؟ قلت له عندك؟ كيعمل لي، كيشرب الماء ويميل. اش عندك؟ شكون نزلك هنا؟ كيقول لي منير، منير الله يعمرها دار، منير، واحد منير صاحبي هو اللي نزلني هنا، يمشي يقضي شي غرض ويجي. ونزلك هنا منير؟ علاش ما نزلكش في دارك؟ فين طوموبيلتك؟ يا هنايا هنايا. السيد ماشي normal، السيد بحال اللي حمق، بحال اللي حمق. ايوا نديوك لدارك، ما بغاش، تزير، ما بغاش يمشي. ديك موالي ال BM مشاو بحالهم، انا مشيت فحالي، بقيت كنراقبو عن بعد. شي تصرفات ماشي، كيميل، كيطيح هنا، كيطيح هنا، كيطيح هنا، شوية بقى ماشي كيجري. وهذا الكلام ديالي انا مسؤول عليه. يمشيو الناس la ferraille ويسقسيو هذيك اكثر من شهر شنو وقع تما. بقى ماشي كيجري، ماشي كيجري، وصل قدام الجامع ديال الجعبق، عرفتو الجامع ديال الجعبق بالضبط؟ طاح تما وناعس، داروا به الناس. ش عندك؟ شنو وقع لك؟ هو ساكت هكذا كيضحك، واحد الحالة في هاد الحمق. انا خلطت عليهم، وقفت قدامهم، قالوا له فين كتسكن؟ قالوا هنا مولي بونيو. قلت لا خاي، انت ماشي بولي بونيو، انت في عين قطيوط. قالوا لي كتعرفوا؟ قلت لهم طبعا كنعرفوا. قلت لهم مراد بارك عليك مشوها نوض. كيقول لي والي منير اخي، انا نسى اسمي عبد الصمد ما كاينش، كيقول لي منير. قلت له نوض مراد اخي، نوض نوض، بارك من الشوهه بزاف، راه انت انسان عندك قيمة ومسؤول. هزيتو خرج معايا، وقف كنشبر الطاكسي، كنت بلا سيارة انا. وقفنا نشبرو الطاكسي، جاو شي الناس مساكن عندهم تشاطرات ما تشاطريروس، من اطيب خلق الله. قالوا لي خاي ما عندك شي طوموبيل؟ قلت لهم لا. قالوا لي نديوه نوصلوه هنايا. قلت لهم زيدوا. ركبنا، ركبت انا معاه، ماشي كنهضر معاه كنتكلم معاه، الراجل كيدخل ويخرج في الهضره، الريحة الشراب ما فيه شي، النقاوه نقي، فهمتوني؟ وديناه وصلناه حتى للدار ديالو في عين قطيوات، حيت انا كنعرفو كيسكن في عين قطيوات اقامه بدر. نزلناه تما، دخل في حالو للدار. من بعد كنعاود انا الناس كنقول له مراد ما عرفتش واحد الحالة، انا. كنعرفو ما كيشرب ما كيعمل، واخد شي حاجة ماشي هي هذيك. بقاو الناس كيحكيو لي، واحد كيقول لي انا جبرتو البارح في واحد السيد قال لي في يا ربي في القصبه، شي motard فتح تما في القصبه، شي بار تما ولا ما عرف شنو. كيقول لي عاد جبرتو خارج من تما كيتضرب مع الحيوط مسكين، واحد الحالة ماشي هي هذيك. لا غدا الناس كيقولوا لي تلاقيناه في المكان الفلاني. يعني اخوتي، اتقوا الله في بلادكم، اتقوا الله في بلادكم، اتقوا الله في بلادكم. هاد الناس ال buzz، هاد الناس، اتقوا الله في بلادكم. مراد تستريسا مسكين، الله يواليه برحمة الله. وانا كيحصل لي الشرف اللي قمت فيه واحد النهار، جبرته في الزنقة مسيب ووصلته لدارو. حصل لي الشرف نكون رديت له شوية د الخير من الخير اللي عمل. انا خير عمري ما نساه. اتقوا الله. السيد مات، دا وحده ديالو مشى عند ربي. تقتل، اعمل روينه، لا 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 لا. السيد، عباد الله، كنقول لكم هذه اكثر من شهر. السيد مراد في الحالة ديالو كان ماشي هو هذاك. وديك الفيديو اللي كتنزلوه المخزن جليل، وهذاك فيديو قديم قديم، استغلوا اعداء الوطن وجاو هاد الجزائريين اللي داخلين علينا دابا. الدولة المغربيه، الدولة المغربية ما كتقتل حد. مراد الطبيب العسكري، الله يواليه برحمة الله، هادشي اللي وقع له دابا، وسقسيو الخبراء. الانسان ملي كتستريسا، وقع له شي مشكل، وقع له شي حاجه، تمنع من الخروج من بلادو، تمنع شي حاجه. سقسيو الناس، الجهاز اللمفاوي ديالنا اش كيوقع فيه ملي كتستريسا الانسان وما كيرضاش. وحنا stress هو السبب ديال الجلطة القلبيه، هو السبب السرطان، هو السبب، هو السبب، هو السبب. اتقوا الله، اتقوا الله يا عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله. راه اذيتوا بلادنا، اذيتوا بلادنا. وكان انا هذه رسالة مني، وكل واحد يشوف شي خبر زائف في الفيسبوك او لا في شي حاجه، شبر ديك القناة وعملوا لها signal، سيناليوها. بارك علينا هادو باطمه، ها جي الزياش مع فاتي جمالي، ها ما نعرف شنو. بارك عليكم ما تركبوا على الموجه باش تدخلوا الفلوس. راه كتدخلوا الفلوس كطيحوا البلاد ديالكم في الهاويه. حسبنا الله ونعم الوكيل. مراد من اعز الاصدقاء، الله يواليه برحمة الله. قراو له الفاتحة وترحموا عليه. وهادشي اللي غنقول لكم اخوتي. السلام عليكم. الفيديو ديالي، الشطحه ديالي كما كنخرج عليكم انا دائما. انا شوفوا، ما عندي قناة في اليوتيوب كنسترزق منها، ما عندي صفحة في كذا، ما عندي، عادي. انا الصفحة ديالي عادية كما كتعرفوني، عبد الصمد امين. الصفحة ديالي فيسبوك، كندخل ننشط مع احبابي. طنجاوه، والله ينصر طنجاوه الحرار.